الشعبية في الحبذية. اللي بحب الطبيعة، بحب يشوف صورة خيال زي كده واحد رسمها، يجي في هذا المطرح من الخضرية والشجر العجيب. إذا بتطلع هناك في بقر ورباع الغنم، ويعني صوت الغنم بيعملوا ماء أبصر شو هذا، يعني إشي عجيب بجنن. إشي واحد بحكي لكم إياه يا ناس، اللي عايش ومش عارف يستطعم في الطبيعة والله ما هو عايش. الطبيعة هي اللي بتسيب الروح، الطبيعة اللي بتسيب الروح. شايفين علي؟ ما هون هسه طلع المنطقة، اللي بده يسيب روحه يجي هون. السلام عليكم، أنا اسمي أحمد، بلشت اليوتيوب شانل أحمد أبو خضر. السلام عليكم.